أذيتني ودورت شي أقضي بي يوم، وقويتني المرحلة صرت آخر همومي. الله. وش احكي لك على الوجع والمشكلة اللي بالقلب بين على هدومي. الله. المثلي فرصة تجي. الله الله. وش احكي لك على الوجع والمشكلة اللي بالقلب بين على هدومي. بين على هدومي. المثل فرصة تجي، جا وين تلقاهم؟ ارهم العينك ضوء وارهم الجرحك دواء. الله. وتقول لي ما راهم. الله. واحكيها بالمختصر، ميزتك على البشر ساويتنا وياهم. الله الله الله. المثل فرصة تجي، جا وين تلقاهم؟ جا وين تلقاهم؟ ارهم العينك ارهم العينك ضوء وارهم الجرحك دواء. وتقول لي ما راهم. واحكيها بالمختصر، ميزتك على البشر ساويتنا وياهم. الله اكبر. تعرف نسيت الهوى من تشتهي النسمة، ويموت كل الدواء من توجعك كله. الله الله الله. ويموت كل الدواء من توجعك كله. ايوه انا ذاك الوفي اللي يحترق واللي ينطفي. الله. اللي ينهزم من واقعه والذاكرة تلزمه. الله اكبر. بعينك يموت الضوء وهذا القمر يطفى، توصل لنقطة ضعف تنسجن بالغرفة. الله. وتضيع منك بشر، تضيع منك بشر. توصل لنقطة ضعف تنسجن بالغرفة. الله. وتضيع منك بشر، بشارع يوقفك شخص يحكي لك ويلتهي، عرفك وما تعرفه. الله. تسأل بلحظة حزن، بلحظة حزن أنا منو؟ شبيه؟ أنا طويل الخلق، إيش صار بي وقمت ما أكمل أغنية. الله. وتصير كلش صعب واسمك رسم ينرسم بمراية بنية. الله الله الله. وتصير كلش صعب واسمك رسم ينرسم بمراية بنية. هي كان عشت العمر والقلته ما كفى، حبيت واحد وفي بس حظه ما وفى. إيش ما نوينا الوصل تتعاند الصدفة. الله. نمشي على نفس الدرب بأوقات مختلفة. الله. واحسبها يمك بعد من تفتقد لك بشر، ولما عليه تلتفت يقولوا لك توفى. الله الله. يمك سافرت من حزني للسكتة، وبقمة خسارات الربح كان انت. شوف. وحضنتك حضنة الدخلت ببيت النار، وطلعت سالمة من النار عالت. الله. أحب قمصانك الزغرة وقدس حتى لتذبها. الله. وكل ما أقعد من النوم أروح أتريق بأي أغنية تحبها. الله. أحب قمصانك الزغرة وقدس حتى لتذبها، وكل ما أقعد من النوم أروح أتريق بأي أغنية تحبها. الله. وثق بالارتباك اللي يطلع بصوتك، وثقة وادمنا كذبها. الله. حبيتك وتدري المثل صعبة يحب، كذب تارس عيون الناس بس عيونك الحلوات ما تكذب. الله الله. وتناقض يمك اكتشفه، اخاف من احكي صوت وسبع منك. الله الله. كنت من تقعد بصفي احس اعجاز، وبوجهك كنت حاسب الضحكه انجاز. الله الله. وكنت كل ما تجي تحاكيني قلبي يطير. الله. وكنت كل ما تروح تمشط بشعرك فراغي يصير. الله الله. وحتى غلاطك اعبرها، مشاعر عندي حدها اوسع من التحذير. الله. سلامتك. الله عليك. ما رايد الدنيا وشدت وياي. اصلا ولا كلمه موجه لها. زين. اخلق مشكله من الماكو وارتاح. الله. حتى اقتل فراغ من اردح لها. الله. ما رايد الدنيا وشدت وياي اصلا ولا كلمه موجه لها. اخلق مشكله من الماكو وارتاح، حتى اقتل فراغ من اردح لها. الله. عندي الاجوبه بس انا تعبان، اكو اسئله احتاج انا نسالها. الله. عندي الاجوبه بس انا تعبان، اكو اسئله احتاج انا نسالها. من اسمع ناس عاشت انقهر حيل، من اسمع ناس ماتت افرح لها. الله الله. انا متعود ابكي يا الله ارتاح. الله. ومن انجرح من ناس اضحك لها. الله. من هذا السواد البيه لا تخاف، التجارب تخلق بنادم مثلها. الله. من هذا السواد البية لا تخاف. التجارب تخلق بنادم مثلها. ترى أصعب خسارة من الخسارات التنسيك الخسارات القبلها. الله الله الله. من هذا السواد البية لا تخاف أبو ود، التجارب تخلق بنادم مثلها. ترى أصعب خسارة من الخسارات التنسيك الخسارات القبلها. الله. وهو أصعب شعور يمر بالإنسان من يحكي ويعالم ساكتلها. الله. دنيا وعادي بيها تعاني من شي، أنا المشكلة مأذيتني كلها. الله. أتوتر من الحبيتهم حيل، ومل من المحطة اللي أوصل لها. أطلع من غرفتي محمل أحلام ومترب حزن من أرجع لها. الله الله. بنص ما أعرفهم راسي مرفوع وتوقعني عالم واقف لها. يا سلام. الله الله الله. بنص ما أعرفهم راسي مرفوع وتوقعني عالم واقف لها. الله. أنا من الناس اللي تضم كل شي بالروح، الزعل والمرض ما تشوفه بشكلها. يا سلام. أنا من الناس اللي مأذيتهم الناس، تمدح بالبشر حتى بزعلها. الله. وهي الروح تدريجيا تموت من ما تلقى الأرواح المثل. الله. من ما تلقى الأرواح المثل. الله عليك. بدايات العلاقة يعيش الإنسان وحزنه يبين بقلة وعوده. ترى الناسيك مو من ما يحاكيك، من ما تلقى مجهود بردوده. الله. اللي يحبك يبقى من نتحسسه بخوف، بس يروح من يضمن وجوده. اي بالله. الله. بدايات العلاقة يعيش الإنسان وحزنه يبين بقلة وعوده. ترى الناسيك مو من ما يحاكيك، من ما تلقى مجهود بردوده. الله. اللي يحبك يبقى من نتحسسه بخوف، بس يروح من يضمن وجوده. أيوة. 10 أعداء جائز ما يهزوك ويبكيك العف الدنيا على مود. الله. من ينجرح كل شي بقلب الإنسان يبقى يقاوم الدنيا ببروده. الله. وهذا القلب أبيض باقي اليوم من تسأله تلقى سنينه سودة. الله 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 الله. آخر مرحلة من الحب الإهمال. واصعب مرحلة بالحب قيوده. الله. للبنادم الذل والحزن والخوف كلها تساهم برحلة صعوده. الله الله. يسلمك ابو ود. جقارة واغنية ودفتر ونفس جسمي واحس بالروح ثقلت بي، بيتي باوع على العائلة تكبر. الله الله. وشحكي لك سواد الدنيا يشرب كل وجه بي لون. وانا اسمع. الله الله. اللي اخذته من الزمن ظلم، واشوف بكل مكان اشياء توجعني. الله. غرفة شاب ما تتنام بيهم. الله الله الله. وانا اتاكد اش ما باوعت وجهي، الملاذ الامن الظلم. الله الله الله. عيدنا. واشوف بكل مكان اشياء توجعني. غرفة شاب ما تتنام بيهم. وانا اتاكد اش ما باوعت وجهي، الملاذ الامن الظلم. لا تسالني ليش تضم نزف جرحك، انعدام الثقة يخلي المنكسر يضحك. الله. ولا تسأل صياحك وين، عشت بذل المحد مفتهم حزنه كلامه يقل. الله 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 الله. وشنه الفايدة وعظامه المحد مفتهم حزنه. لا تسأل صياحك وين، عشت بذل المحد مفتهم حزنه كلامه يقل. وشنه الفايدة وعظامك تمشيك، بس أفكار اللي براسك عليك تصل. الله. من تحس كل شي مو بيدك، صنم ساكت ويمك ناس تتبرك. شهوة السفر شي يفيد إذا ميت شعورك وانت تتحرك. الله. وتبكي هواي من تشوف الأصوات تنومك هي اللي تسهرك. الله الله الله. عشت عمري قوي وتعبان، ولا يغرك عمق صبري، التفاصيل الصغيرة تكبر الإنسان. اي بالله. واخجل لو شفت وجهي يوميا على المراية القى شي خربان. الله. يا ريت الروح سفرة عرب وافرشها. اريدك تسأل انت قبور اللي انتحروا، القصة الخافة ويعيشوها عايشة. الله الله. تجربة بصف امي كانت، تجربة بصف امي كانت، ولما نتمرض ابوي ويمه قعدت، قلت له طمنا على صحتك، قال لي هانت. الله الله. ام تسبيح وقنوتي. الله عليك. ام يومية الضباب بمنطقتنا يضم شك بروحه ضوى ويقلها فوتي. الله الله. ام تسبيح وقنوتي، ام يومية الضباب بمنطقتنا يضم شك بروحه ضوى ويقلها فوتي. يقلها فوتي. ولأن شي بس انا عندها تسمي صحبان اخوتي. الله عليك الله الله. ولأن شي بس انا عندها وحيد تسمي صحبان اخوتي. الله الله. ام من ما بيها حيل تصيح كنت انطيها صوتي. ميت ويا الناس كلها ويمها رد عايش واحس. الله اكبر. مرة جت غيمة كبيرة بمنطقتنا وطلعت امي، وصارت لديرتنا المظلمة شمس. الله عليك الله عليك. ام وحدها شهادة وكل شي غير ام درس. الله. ام وحدها شهادة وكل شي غير ام درس. من اروح لمدرستنا تقوم تدعي كنا رايح ملتحق. ام هاي اعظم بنية بحياتي. الله. والوحيدة تستحق. الله. ابو ود بن توفت زتينا ام زتت احباب وبشتافنا ظل ينعق غراب. خافا نترد ويغثها التراب ليها السبوي يرشرش الباب. الله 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 الله. ما تدري حزن الناس كلها وبس امه من نزعه لقلها. الله الله. ما تدري حزن الناس كلها وبس امه من نزعه لقلها. الله. والهسه ما لاقي مثلها ولقمة المو منها ثقلها. الله أكبر. الله الله. من شفنوها وسدوا البوب بريوقنا متربع غروب. الله الله. من شفنوها وسدوا البوب بريوقنا متربع غروب. من شفنا ركن البيت خالي بعنا الهلا وشلنا الزوال. الله الله. ماتت وعازب كان حالي ما لحقت تواكل جهالي. يا سلام. الله الله عليك الله. أنا آسف خاف من عند ضجت. عفتك آخر مرة تحكي وكملت. الله. كنت ميت بس عشت من انت جيت. الله. ومن سمعت معاتبك ميت عشت. الله. اكو شك بداخلي معلقني بيك. الله. وخايف بيوم القى نفسي تاكدت. الله. ولين اخر مره قدامك بكيت البارحه بصف بابك مدنك فتت. الله. وانا نوعيه اللي يبطي بحزنه حيل من اريد ارجع قوي اخذ وقت. الله الله. وانا نوعيه اللي يبطي بحزنه حيل من اريد ارجع قوي اخذ وقت. انت ما تحب اي بشر وانا ادري بيك، وهسه مو بس ادري بيك استوعبت. ومن قعدنا اثنيننا باخر لقاء ما قلت كل شي، تاذيت وقمت. الله الله الله. تعصب وتميل تزعل، اتحملها هاي الما اتحملها من اشوف تغير. الله الله عليك الله. العمى بعيونهم من كل شي ما تشوف. العمى بعيوني ما تشوف التريده. الله. العمى بعيونهم عند الناس من كل شيء ما يشوف، من كل شيء ما تشوف. العمى بعيوني ما تشوف التريده. الله. وخبر هجرك اجانب لا يتمهيد مثل اللي يقرا موت اهله بجريده. الله. على لسان عشت بس استح احكيك مثل الشاطر المقطوعه ايده. الله الله الله. وصح ضافت لي قصتك بس تأذيت، أنا توقعتك أكثر من قصيدة. الله الله. أضحك على أفلام اللي تنتهي بموت وابكي على النهايات السعيدة. الله الله الله. اللي بماضي يلاحظ قلة وجوه يبدي يشك بالوجوه الجديدة. الله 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 الله. اللي بماضي يلاحظ قلة وجوه يبدي يشك بالوجوه الجديدة. حياة البشر مجموعة قرارات. جميل. وتتغير بنوعية قرار. حلو. اكو يختار حتى احلامه بالنوم، واكو يعيش العمر مو باختياره. الله الله. واكو تبكي عليه. وهو موجود، وكف فاتحته ما يكلفك جقار. الله أكبر الله. وكتبت علي حياة البشر مجموعة قرارات وتتميز بنوعية قراره. اكو يختار حتى احلامه بالنوم، وكو يعيش العمر مو باختياره. وكتبت علي وهو موجود، وكفاتحته ما يكلفك جقاره. ترى الما عنده شيء ينخسر ويعيش، هذا اكثر بشر ضاق الخسارة. اي والله. الله عليك. الله عليك ابو ود.